وصلت الحمد لله، على ما نوصلش تكروا بهلول، انا جاب الخبر الدنيا. احرس احرس انا والعمري قدام القارص. تعتبر قضية تاع رشوة، والقانون ان شاء الله الا بغى ربي يعاقبكم فيها حتى 3 سنين تاع الحبس. ندير روح تاعك. لا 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 لا، الله يخلي العرب يا حمد ديك العرب، نبغيك يخلي العرب يا حمد ديك العرب. هذاك البلاصة هذيك اللي عطيت لي ما نعرفوش فيها، الناس تحس روحي كي كنت راقد كي شغل واحد كان قاعد في وجهي. ما جيتش انت مازال؟ لا لا. بغيت تعوم تخلص 50,000. عبالو سايبه خالي، وجهو ما يعجبش خالي. حشمتي باش تقولي لصحاب الدشره باللي باكداش راح وخلاني. شوف حوس مليح يا حوس حوس حوس، ما تقلقني هشام. حوس مليح حوس شنو. انا قلت لك، انا قلت لك هشام هشام واش بيه هشام؟ حسيتنا يا ربي. اني يتيمة خالي، اني يتيمة خالي، انا ما ندنيش الحرام. تهلا فيها. يعني نسوي عمتي كيف كيف هذاك دير عليك. تبعني تبعني وتشوف.